رحب بترأس السيدة ديلسي رودريغيز غوميز وزيرة خارجية جمهورية فنزويلا البوليفارية الصديقة لهذا الاجتماع الهام، وأن أتوجه لكم بالتهنئة على تولي بلدكم فنزويلا رئاسة مجلس الأمن للشهر الجاري. ويؤكد وفد بلادي دعمه لمواقف فنزويلا المشرفة في مجلس الأمن في الحفاظ على السلم والأمن الدوليين. السيد الرئيس، يود وفد بلادي الجمهورية العربية السورية التأكيد على النقاط التالية. أولاً، إن المقياس الوحيد الذي يضمن إرساء سيادة القانون على الصعيد الدولي وحفظ السلم والأمن الدوليين وتحقيق التنمية وتوطيد العلاقات الودية بين دولنا الأعضاء يتمثل في الاحترام الصارم لمبادئ ومقاصد الميثاق، وفي مقدمتها مبادئ احترام سيادة الدول وسلامة أراضيها والمساواة في السيادة وتسوية المنازعات الدولية بالطرق السلمية وعدم التدخل في الشؤون الداخلية، وكل مسعى لفرض مصطلحات جديدة غير توافقية على حساب أحكام الميثاق التي أقرتها دولنا الأعضاء سيعني حكماً تقويض التراث القانوني التراكمي للدول الأعضاء وإعادة عقارب الساعة نحو الوراء. لقد استمعنا اليوم إلى تصريحات منسقة مقلقة للغاية يروج لها الأمين العام وممثلون لدول دائمة العضوية في مجلس الأمن، يفترض فيها أن تكون مؤتمنة على مبادئ ومقاصد الميثاق. تصريحات يروجون فيها لنهجهم التدخلي وانتهاك مبدأ السيادة بذرائع شتى تفتح الباب واسعاً أمام تكرار نماذج لتدخلات عسكرية غير مشروعة شهدها العديد من الدول الأعضاء، ولم تؤدي هذه التدخلات إلا إلى زعزعة الأمن والسلم الدوليين وإضعاف الأمم المتحدة وتقويض مصداقيتها. لقد تناسى ممثلو الولايات المتحدة وبريطانيا وفرنسا الويلات التي ترتبت عن سياسات حكوماتهم على مدى العقود الماضية على دول منطقتنا، المنطقة التي تسمى بالشرق الأوسط، فأرهقت هذه السياسات شعوب منطقتنا وجعلت المعاناة خبزاً يومياً لنا، ابتداءً من دعم وتسهيل الاحتلال الإسرائيلي للأراضي العربية المحتلة واستخدام امتياز النقد عشرات المرات لحماية استمرار هذا الاحتلال الإسرائيلي، إلى استهداف وتدمير واحتلال العراق فليبيا، ومن ثم إلى العمل على تقويض الحكومة الشرعية في بلادي كما فعلوا سابقاً في دول في أمريكا اللاتينية وحول العالم. إن هذا النمط من التفكير السياسي ينهي ما تبقى من مصداقية ومرجعية للقانون الدولي ويسعى إلى تكرار أخطاء جسيمة مجدداً بدلاً من تقديم الاعتذار عن أخطاء دموية سابقة. ثانياً، لقد أبرزت العقود السبعة التي انقضت منذ إنشاء الأمم المتحدة الحاجة إلى إعلاء أحكام الميثاق وضمان احترامه وإصلاح بعض طرائق العمل وتفعيل بعضها الآخر، بما يمكن الأمم المتحدة من القيام بالدور الذي أناطته بها الدول الأعضاء على نحو يحفظ لهذه المنظمة مصداقيتها وفعاليتها. فالأمم المتحدة اصطدمت خلال مسيرتها بمساعي دول نافذة للهيمنة عليها وتحويلها إلى أداة لخدمة مصالحها وسياساتها، غير آبهة بتعارض سياساتها تلك مع القانون الدولي ومبادئ وأحكام الميثاق ومصالح دول أعضاء أخرى. وقد تجلى ذلك منذ السنوات الأولى لنشأة الأمم المتحدة التي وقفت ولا تزال عاجزة عن اتخاذ الإجراءات اللازمة بموجب الميثاق لتطبيق الكثير من قرارات الشرعية الدولية، لا سيما تلك الداعية لإنهاء الاحتلال الإسرائيلي للجولان السوري المحتل وللأراضي الفلسطينية المحتلة وفي مقدمتها القدس،
وما تبقى من أراضٍ محتلة في جنوب لبنان، وإلزام إسرائيل بالكف عن سياساتها العدوانية بحق المواطنين العرب الرازحين تحت الاحتلال ودول المنطقة. كما تجلى ذلك أيضاً في التلاعب بأحكام الميثاق وتجاوزها، واعتماد الازدواجية في المعايير، واستنباط مصطلحات ومفاهيم جديدة للالتفاف على أحكام الميثاق ومبادئ القانون الدولي، وهي مصطلحات ومفاهيم لم تحظى بتوافق الدول الأعضاء حولها، وجرى استخدامها لتبرير تدخلات عسكرية استعمارية دموية في دول بعينها أدت إلى انتشار الإرهاب والفوضى ومعاناة العديد من الشعوب. هذا كان على سبيل المثال نتيجة حماية المدنيين في ليبيا، فتم قتل 150 ألف ليبي وتحويل ليبيا إلى بؤرة للإرهاب العالمي. ثالثاً، إن الأمم المتحدة التي انتصرت في الحرب العالمية الثانية على النازية والفاشية والعسكريتارية اليابانية مدعوة اليوم لتكرار انتصارها على المد الإرهابي المتمثل في التنظيمات الإرهابية كداعش وجبهة النصرة وغيرهما من الكيانات والجماعات المرتبطة بتنظيم القاعدة التي تنشط على الأراضي السورية، بما في ذلك ما يسمى بجيش الإسلام وأحرار الشام وبوكو حرام وحركة تركستان الشرقية وإمارة القوقاز وأنصار الشريعة وحركة الشباب والجماعة الإسلامية وغيرها. ويؤكد وفد بلادي في هذا السياق على أن أي جهد لمكافحة الإرهاب لن يكتب له النجاح في حال تم على نحو يتعارض أحكام الميثاق ومبادئ القانون الدولي ودون التنسيق المسبق والتعاون الكامل مع حكومات الدول المعنية. وطالما استمر استخدام بعض الدول للإرهاب كأداة لسياستها الخارجية، واستمرت أيضاً التغاضي عن ممارسات حكومات الدول الداعمة للإرهاب. ونؤكد في هذا الصدد سيد الرئيس أيضاً أن محاولة بعض الدول الأعضاء تبرير تدخلها العسكري في بلاد سوريا بذريعة مكافحة داعش استناداً للمادة 51 من الميثاق ودون التنسيق مع الحكومة السورية إنما يمثل تشويهاً لأحكام الميثاق وتلاعباً سوريالياً رخيصاً بالقانون الدولي، سعياً لاستهداف السيادة السورية بما يؤدي إلى إطالة أمد الإرهاب وتبرير استدامته والتغطية على رعاته. ويبقى السبيل الوحيد المجدي والكفيل بمكافحة الإرهاب هو إقامة تحالف دولي فاعل ضمن إطار الشرعية الدولية وبمشاركة الدول المعنية، وفي مقدمتها الدولة السورية التي تمثل الطرف الأساسي الذي يتصدى للإرهاب في المنطقة. السيد الرئيس، لقد أبرزت الأوضاع التي تشهدها بلاد سوريا ودول أخرى في المنطقة أبرزت الحالة المؤسفة التي وصلت إليها منظمة الأمم المتحدة. فمنذ الأيام الأولى للأزمة استغلت بعض الدول الأعضاء هذا المحفل للتدخل الفج غير المسبوق في الشؤون الداخلية السورية، وعملت على التحريض على العنف والإرهاب ونشر الادعاءات الكاذبة وشيطنة الحكومة السورية وتأجيج أوار الأزمة وعرقلة جهود التسوية بهدف زعزعة استقرار سوريا والمساس بسيادتها وسياساتها وبخياراتها الوطنية السيادية وتغيير حكومتها الشرعية باستخدام القوة والإرهاب. كما سارعت حكومات بعض الدول إلى فبركة كيانات مصنعة خارجياً والترويج لها بهدف إحلالها مكان الحكومة السورية الشرعية في ظل ادعاءات مضللة وكاذبة سبق وأن استخدمتها ذات الحكومات للترويج لغزو دول أعضاء في هذه المنظمة الدولية ولتغيير أنظمة الحكم فيها بالقوة. هذا علاوة على فرض التدابير القسرية الأحادية الجانب بحق الشعب السوري وحرمانه من مستلزماته المعيشية اليومية كالغذاء والدواء ووقود التدفئة،
والعمل على تأجيج الأوضاع لإيجاد مبررات للتدخل العسكري بذرائع إنسانية كاذبة على غرار التجربة الليبية التي لا زال الشعب الليبي الشقيق والعالم بأسره يلمس نتائجها المدمرة حتى الآن. كل ذلك من دون أن نسمع أي كلمة اعتذار من أولئك الذين تسببوا بهذه الخطايا الكبرى، ومن دون أي صحوة ضمير أو تغيير في سياساتهم الكارثية التي جلبت العار لهم وسفك الدماء لشعوبنا. ولم تقف الأمور عند هذا الحد سيد الرئيس، بل عمدت حكومات دول أعضاء للعمل على تجميع المجرمين الإرهابيين والمرتزقة الأجانب والتكفيريين المتعطشين للدماء من شتى أنحاء العالم، وتسليحهم وتمويلهم وإرسالهم إلى سوريا والعراق، وتسميتهم زورا وبهتانا بالجهاديين والمعارضين المعتدلين، ليؤسسوا كيانهم الإرهابي ويجعلوا من سوريا قاعدة جديدة لإرهابهم ينطلقون منها إلى دول الجوار والعالم بأسره. لا بل إن البعض استمرأ تسمية إرهابيي داعش بدولة الخلافة الإسلامية للإيحاء بأن إرهاب داعش إنما هو مشروع دولة. فأين التعهد الذي قطعته هذه الدول على نفسها عند انضمامها للأمم المتحدة بالالتزام بالعيش في سلام وحسن جوار مع الدول الأخرى؟ وأين احترامها لمبادئ القانون الدولي الخاصة بالعلاقات الودية بين الدول وحسن الجوار الواردة في قرار الجمعية العامة رقم 2625 دال على 25 لعام 1970؟ وكيف نفسر سكوت الأمم المتحدة عن الانتهاكات الممنهجة المستمرة التي ترتكبها بعض الحكومات لقراراتها الخاصة بمكافحة الإرهاب، وفي مقدمتها قرارات مجلسكم الموقر ذوات الأرقام 1267 و1373 و2170 و2178 و2199 و2253؟ سيد الرئيس، خلال الآونة الأخيرة، الأيام الأخيرة، تكررت أعمال النظام التركي العدوانية ضد سيادة وسلامة أراضي بلاد الجمهورية العربية السورية، وتدخلت القوات العسكرية التركية بنفسها وبشكل مباشر مجددا لدعم الإرهاب الذي ترعاه هي داخل بلادي، وذلك بعد أن اعتمدت تركيا النظام التركي بعد أن اعتمد النظام التركي مراراً على المرتزقة والمقاتلين الإرهابيين الأجانب الذين استقدمهم بالشراكة مع حكومات دول أخرى إلى بلادي. وقامت قوات نظام إردوغان بقصف أماكن تواجد مواطنين سوريين أكراد ومواقع للجيش العربي السوري داخل الأراضي السورية بالمدفعية الثقيلة. كما أرسل نظام أردوغان عشرات العربات المسلحة التي تحمل الرشاشات ومئات المسلحين من القوات التركية والمرتزقة إلى منطقة أعزاز السورية، إضافة إلى استمرار تركيا بالسماح بمرور عصابات مسلحة متطرفة جديدة إلى سوريا لدعم تنظيمي جبهة النصرة وداعش الإرهابيين وغيرهما من المنظمات الإرهابية التي لحقت بها أضرار جسيمة خلال المعارك. لا بل إن النظام التركي قد قام بتزويد تلك العصابات الإرهابية بأسلحة كيماوية لاستخدامها ضد القوات الحكومية والمدنيين السوريين، من أجل استخدام ذلك فيما بعد لتوجيه الاتهام ضد الحكومة السورية. ويتزامن ذلك مع دعوات النظام السعودي لتدخل عسكري في بلادي بذريعة مكافحة إرهاب داعش الذي أنشأه ورعاه النظام السعودي وفكره الوهابي التكفيري المتطرف. بالرغم من كل ذلك، لا يزال مجلسكم الموقر هذا صامتا وعاجزا عن وضع حد لهذه الاعتداءات الصارخة والاطلاع بدوره الأساسي لحفظ السلم والأمن الدوليين.
فعن أي أمن وعن أي سلم دوليين نتحدث؟ إننا نتكلم عن وقائع قائمة ويعترينا ألم بالغ، فالمئات يقتلون يوميا في بلاد سوريا وفي دول أخرى في ظل عجز الأمم المتحدة عن مساءلة مشغلي الإرهاب العالمي. لا بل وصل الاستهتار حداً غير مسبوق تجلى بتولي النظام السعودي مركز الأمم المتحدة لمكافحة الإرهاب، وانتخاب السعودية عضو في مجلس حقوق الإنسان، وإناطة مركز رعاية حوار الحضارات بقطر، وإناطة استضافة القمة الإنسانية الدولية الأولى بتركيا، وإناطة عضوية ترويكا العمل الإنساني في مجلس الأمن بالأردن قبل أن تنتهي ولايته. السيد الرئيس، أشرتم في ورقتكم المفاهيمية إلى أن الأمم المتحدة لا تزال أفضل خيار متاح لنا لمواجهة التحديات الكبيرة والمعقدة الماثلة أمام البشرية، ومع أننا نشاطركم الرأي إلا أنه على الأمم المتحدة أن تتدارك الثغرات الكبيرة والاطلاع بمسؤولياتها الهامة تجاه دولها الأعضاء وفقاً للميثاق وتحقيقاً لآمال آبائها المؤسسين. وشكراً سيد الرئيس. Doy las gracias al representante de la República Árabe Siria. Doy ahora la palabra a la representante de Hungría.